Salam alaikum, c'est Moussab Ben News sur la chaîne YouTube et mon profil Facebook Moussab Ben News. C'est une nouvelle vidéo sur la microéconomie S1 et S2. علاش حقاش في هذه لا فيديو غادي نخدموا l'analyse du comportement de producteurs اللي جينيرالمون كاينين دي فاكولتي كاينين دي بروفيسور اللي كيخدموا هذا البروغرام في البروغرام ديال لا ميكرو ايكونومي اس 1 كاينين اللي كيخدموه كيخليوه حتى البروغرام ديال لا ميكرو ايكونومي S2. Donc par exemple في الرباط عندنا لا فاكولتي ديال السويسي كيخدموا لا بلوبار دي بروفيسور كيخدموا البروديكتور كيخدموا في S1 لا فاكولتي د اكدال كيخدموا حتى ال S2 عاد حتى دوطخ فاكولتي في المغرب دونك كاينين دي بروفيسور اللي كيخدموا سوا في S1 سوا كيتخدم في S2. Alors في l'analyse du comportement du producteur غادي نحاولوا نخدموا في هاد لا بروميير فيديو لو كور غادي نشوفوا فريمون ليسونسيال دو كور يعني داكشي اللي مهم بزاف لي كونسيبت دو باز اللي خاصنا نعرفوهم باش نقدروا نخدموا لي زيكزارسيس ان شاء الله في لي بروشان فيديو في البروديكتور. En général, l'analyse du comportement de producteur قريب شويه يعني في الخدمه ديالو في لي زيكزارسيس قريب شويه l'analyse du comportement de consommateur كاين واحد لا ديفيرونس بيناتهم خصنا نفرقوا ما بين لي كونسيبت ديال كل واحد مي اون جينيرال كيف ما عندنا لو كونسوماتور كيكون عنده واحد لوبجيكتيف اللي هو لا ماكسيميزاسيون ديتيليتي عندنا في لو بروديكتور عنده ان اوبجيكتيف دو لا ماكسيميزاسيون دو بروفي. الا كان لو كونسوماتور كيدير ليتيليزاسيون دي بيان اكس اي واي لو بروديكتور كيدير ليتيليزاسيون دي فاكتور دو برودكسيون. علاش حقاش لا فونكسيون دو بروديكتور دو لونتربريز اي ديفيرونت. لا فونكسيون ديالها هي كدير لا ترانسفورماسيون دي انبوت كتستعمل دي فاكتور دو برودكسيون كدير لهم لا ترانسفورماسيون كترجعهم سو فورم دو لاوتبوت اللي هي لا برودكسيون ديالنا كترجعو سو فورم دان برودوي فيني. هادشي اللي كدير لونتربريز كتستعمل دوك لي فاكتور دو برودكسيون العوامل ديال الانتاج باش كدير لهم لا ترانسفورماسيون كترجعو ان برودوي فيني اللي كيتباع في لو مارشي. اذا لا فونكسيون دو لونتربريز هي لا برودكسيون. دابا البروبليم اللي عندنا في البروديكتور هو خاصنا نعرفوا هاد لو بروديكتور كيفاش كياخذ لو شوا راسيونال ديالو كيفاش كياخذ لو شوا اوبتيمال. دونك لو شوا اوبتيمال خاصنا نشوفوا كيفاش خصو يختار ما بين هاد لي دو فاكتور اللي هما فاكتور ترافاي اي فاكتور كابيتال يعني باش يعرف شحال خصو يخدم بالكابيتال وشحال خصو يخدم بلو ترافاي. هادشي اللي غادي نشوفوا دابا. عندنا لو بروغرام دونك لو بروديكتور شنو كيدير ليتيليزاسيون ليكسبلواتاسيون دي فاكتور دو برودكسيون. خاصنا نفهموا شنو هما هاد لي فاكتور دو برودكسيون. عندنا فاكتور ترافاي كي اسيميلي جينيرالمون او ماشين دونك كنهضروا على لي ماشين اللي كنشريوهم باش كنديروا لا برودكسيون ديالنا. وعندنا لو فاكتور ترافاي اون بارل دي ترافايور دونك لي سالاريي اللي كيخدموا عندنا لا مان دوفر اللي كتخدم عندنا في لونتربريز باش كنقدروا يعني هي اللي كتستعمل هاد لي ماشين باش كنوصلوا لا برودكسيون. اذا حنا اون جينيرال عندنا دو فاكتور انديسبونسابل باش نقدروا نديروا لا برودكسيون ديالنا. دونك عندنا فاكتور كابيتال اي فاكتور ترافاي. دونك كنديروا لا ترانسفورماسيون كنديروا لا ليكسبلواتاسيون باش كنديروا لا برودكسيون ديالنا. دونك نورمالمون باش كنوصلوا لا برودكسيون ديالنا قلنا عندنا ان اوبجيكتيف اللي هو لا ماكسيميزاسيون دو بروفي. دونك اون دوا شيرشي اون دوا ديتيرميني لو شوا اوبتيمال. دونك لونتربريز خاصها تكون كابابل انها تعرف تختار لو شوا اوبتيمال في لا كومبينيزون ما بين ال اي كا. هنا ملي كنقول ما بين ال اي كا حقاش نورمالمون عندنا لي ماشين وعندنا لي ترافايور عندنا بليزيور كومبينيزون بوسيبل. ممكن نقول باغ اكزومبل غادي نستعمل 10 ديال لي ماشين مع 5 ديال لي ترافايور ولا 15 ماشين مع 10 ديال لي ترافايور ولا 15 ديال لي ماشين مع 15 ديال لي ترافايور ايتترا. عندنا بليزيور كومبينيزون بوسيبل مي بالنسبه لي انا خاصني نختار ديك لا كومبينيزون كي فا ماكسيميزي لو بروفي دو لونتربريز يعني اللي غتعطينا اعلى نقطه في لو بروفي ديالنا. اي بيان سور هنا كتكون عندنا اون كونترانت. لا كونترانت اللي اون جينيرال كتكون عندنا هي لا كونترانت دو كو. دونك عندنا نورمالمون ان بودجي ا نو با ديباسي بار لونتربريز دون سا برودكسيون. دونك جينيرالمون كيكون عندها واحد التكلفه ديال الانتاج اللي ما خاصهاش تفوتها يعني واحد الميزانيه اللي نورمالمون ما خاصهاش تفوتها يعني في لا برودكسيون ديالها. وبهذه الميزانيه يعني بهذا الاكراه اللي كاين لا كونترانت دو كو خاصنا نعرفوا كيفاش نختاروا لو شوا اوبتيمال اللي هو الاطوال اي كا اطوال باش نديروا لا برودكسيون ديالنا. دونك تولي عندنا كو اطوال اللي هي لا كونتيتي اوبتيمال. دابا غادي نشوفوا كيفاش كنخدموا لو بروغرام دو بروديكتور et en général on distingue entre deux programmes. الا كان عندنا في لو كونسوماتور كيكون عندنا ان سول بروغرام
Donc une seule contrainte اللي هي la contrainte budgétaire في البروديكتور مختلف على الكونسوماتور du fait que في البروديكتور كيكون عندنا deux contraintes. عندنا la possibilité d'avoir deux contraintes différentes. عندنا la contrainte de coût اللي هي بحال la contrainte budgétaire اللي كانت عندنا في الكونسوماتور. وعندنا une autre contrainte اللي هي la contrainte de production. هذه اللي خصنا نركزوا معاها مزيان حقاش في ليكزامان كنتلفوا بعض المرات راه كيعطيونا يعني افيك لا كونترانت دو كو بعض المرات افيك لا كونترانت دو برودكسيون وما كيكونوش بالضروره كاتبينها. حنا خصنا نعرفوها باش يمكن لينا نعرفوا لا كونترانت واش عندنا لا كونترانت دو كو ولا لا كونترانت دو برودكسيون. الوغ تو سامبلومون كنشوفوا غير في لينونسي الا عطاونا لا فالور دو كو توتال قال لك سوا باغ اكزومبل لو كو توتال ايت ايغال ا 1000 دونك نورمالمون هذا لو كو توتال اللي عطاونا راه هو لا كونترانت هو الاكراه اللي غادي يكون عندنا. الا عطاونا القيمه ديالو دونك راه عندنا لا كونترانت دو كو. سينون الا عطاونا القيمه ديال لا برودكسيون غادي نعرفوا راه عندنا لا كونترانت دو برودكسيون. دونك ساهله باش نعرفوا في ليكزامان on distingue entre deux contraintes la contrainte de coût. Alors la contrainte de coût généralement في لو بروغرام باش كنلقاو لو شوا اوبتيمال حقاش هادشي علاش كنديروه باش كنلقاو لو شوا اوبتيمال لا كومبينيزون اوبتيمال اللي هي ال ايطوال ك ايطوال. دونك في لا كونترانت دو كو كنخدموا بهذا لو بروغرام عندنا دو لين. لا بروميير لين شنو كنكتبوا في الاول كنديروا لا ماكسيميزاسيون دو بروفي. لوبجيكتيف ديالنا هو لا ماكسيميزاسيون دو بروفي اللي هو راه اكزاكتومون هو لا مينيميزاسيون دو كو دونك سا روفيان او ميم. عندنا في لا بروميير لين شنو كنديروا la productivité marginale de L sur la productivité marginale de K est égale P de L sur P de K. Donc كنديروا هاد l'égalité في la première ligne وهنا غادي نلاحظوا par la suite في la première ligne عندنا نفس الحاجه. شنو اللي كيتبدل ما بين لي دو بروغرام هي la deuxième ligne. في la contrainte de coût عندنا sous une contrainte de coût كنكتبوها كنديروا le coût total l'expression de la contrainte de coût. Le coût total est égal à L fois le prix de L plus K fois le prix de K. Alors d'abord, on a fait prix de L ou le prix de K, qui sont des professeurs qui ont prix de L qui disent W, ou prix de K qui ont R. Donc normalement, P de L, il y a W, P de K, il y a R. Donc on a fait le programme avec la contrainte de production, la minimisation de coût, mais ça revient au même, il y a la maximisation de profit. Alors, dans la première ligne, نفس الحاجة. عندنا la productivité marginale de L sur la productivité marginale de K doit être égale à P de L sur P de K. D'abord, la deuxième ligne هي اللي مختلفة. هنا كنديرو sous une contrainte de production كنديرو Q est égal F en fonction de L K. هنا normalement شنو كنديرو؟ هنا قلنا باش كنعرفوها ملي كيعطيونا لو كو توتال. هاد لو كو توتال ديك الساعة كنغومبلاصي. إلا كان عندنا باغ اكزومبل عندنا 1000 دونك كنغومبلاصي هنا 1000 كتساوي هادشي اللي عندي هنا. سينون إلا عطاونا باغ اكزومبل لا كونتيتي برودويت باغ اكزومبل 2000 غادي نديرو 2000 ايت ايغال وهذه اشنا هي لا فونكسيون دو برودكسيون. دونك باش كتولي عندنا ايكواسيون فيها ال اي كا. هنا كتكون عندنا لا فونكسيون دو برودكسيون سوا 2 فوا ك على بيسونس 2 فوا ال على حساب كل مره كتكون عندنا اون فونكسيون ديفيرونت. دونك سي بون هادو هما لي دو بروغرام اللي كيكون عندنا ديال لو بروديكتور باش كنلقاو لو شوا اوبتيمال. وحنا مازال غادي نشوفوا في لي فيديو بروشين ان شاء الله ابليكاسيون باش تشوفوا كيفاش كنلقاو لو شوا اوبتيمال كيفاش كنخدموا بهاد لي دو ايكواسيون وكنلقاو لو شوا اوبتيمال اللي هو ال ايطوال ك ايطوال وكيفاش كنخدموا حتى بلا كونترانت دو برودكسيون باش كنلقاو le choix optimal. C'était une vidéo de cours de producteur, soit pour la microéconomie S1 ou la microéconomie S2 على حسب فين كل فاكولتي فين كتقرا. إلا ما فهمتوش شي حاجة تقدروا تخليو ليا دي كومونتير في لا فيديو وما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو مع اللي كيقراو معكم و على بروشان فيديو إن شاء الله.